سحقا لتلك القلوب التي تجرح دون أن تشعر. لست بحاجة لأشخاص يهتمون بي فترة مؤقتة ويستغنون عني بكل بساطة. عندما تنتظر من حبيبك شيء وتجد عكسه، ذلك هو قمة الانهيار. نتألم من إهمال البعض لنا وننسى بأننا مهملين لمنهم أقرب لنا. لا تحزن إذا جاءك سهم قاتل من أقرب الناس إلى قلبك، فسوف تجد من ينزع ألسهم ويعيد لك الحياة والابتسامة. تبدو لي الأشياء وكأنها لن تتحسن أبدا، وهذا يزيد حزني. عدت لازلتي وقوقعت حزني حتى لا يأتيني يوم أرؤك بالصدفة في أي مكان في هذه العالم البغيض. جميل أن ترى شيئا كان يؤلمك سابقا والآن لا يحرك فيك ساكنا. أحيانا نتمنى أن تكون أحلامنا حقيقة، وأحيانا نتمنى لو كانت حقيقتنا حلما. ألا يا عين لا تبكين عيشي نعمة النسيان، خسارة دمعتك تنزل على من لا يراعيها. لم أعد أحتمل فكرة اللقاء بشخص جديد، إنه يرعبني تخيل لحظة مصارحة طويلة أقول فيها كل الأشياء التي قلتها سابقا. كم أتمنى أن أبتعد عن كل شيء حتى لم أعد أتحمل نفسي. مؤخرا أصبحت أحب التواجد على حافة الأشياء حتى لا يرعبني ألم السقوط. لا تضع كل أحلامك في شخص وأحد، ولا تجعل رحلة عمرك وجهة شخص تحبه مهما كانت صفاته، ولا تعتقد أن هذه الأشياء هي نهاية العالم، فليس الكون هو ما ترى عيناك. لا تحسب كسرة الخاطر مثل كسرة اليد، اليد تجبر والخواطر تبقى عليلة أفعل أي شيء، لكن لا تخذل شخص وضع كل ثقته فيك. ما زالت بداخلي دمعة وجرح وصرخة مكتومة، ما زال الألم غافيا، وبكلمتي يصحى من نومه. هدوء الظاهر يخدع هدوء إنسانة مصدومة. تركت لي وجعا يكفيني 70 عاما، أي كرم هذا. سيكون التغيير مؤلم جدا حينما تتغير القلوب، كنت تعتقد أنها الجزء الآخر منك.